السلام عليكم حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رحت لل supérette قضيت شوية، راه واحد الغلا ما يتوصفش، يعني 200,000. انا جبت حق 200,000 هنايا، يعني 200,000 ما تجيب لك والو. جبت حاجة برك اللي كانت خاصتني. على كل حال ربي هو المستعين وما عندنا ما نديرو، هذه هي، ربي يجعل الخير. بسم الله على بركة الله. جبت 2 لتر تاع الزيت 25,000. هذه إليو، أنا نستعمل إليو العافية. جبت وحدة ياغو 14,000، ولادي خيرو هذا تاع الخوخ 14,000. جبت صابون سائل اليدين، هذا لقيتو برومو 22,000. اما كي تشوفيه زوج هكذا. جبت Force Express، انا ما نقدرش نستغنى عليه، هذا هايل رائع جدا، ينحي les taches ما يخلي حتى حاجة، يعني رائع. جبت شامبوا 12,000، هذا اول مرة راح نستعمله، ما نشري فينوس. جبت اومو خصمي، هذا 25000، 25,000، فيه 800 غرام. ايضا جبت قالب صابون، هذا 8500. جبت هذه اللي يديروا فيها الصابون، عجبتني شابه، جبتها بنتي دير 10,000. جبت ايضا فليفله حمراء هنا 10,000، 10500. فليفله كحلة كيف كيف 10,500. جبت ايضا هذا الفرماج تاع تارتينو 12000، 8 باب 12,000. البيض جاني 15,000، 3 4 10 بحبات ب15,000. هذا هو القضية اللي جبته، يعني 200,000 ما تجيب لك والو. دخلي supérette تخرجي تصفري. هذو هما كل المشتريات. نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم ينال اعجابكم. الحاجة اللي نقدر نبارطاجيها معاكم ماشي مشكل، ماشي خسارة فيكم، نتوما عزاز عليا بزاف ونحبكم كامل. نتمنى ان شاء الله تشوفوا الفيديو الاخير، وما تنسونيش اشتراك وتفعيل الجرس، j'aime، partage، واللي يحب يدير les commentaires يدير. ونلتقوا ان شاء الله في فيديو جديد باذن الله تعالى. مع السلامة حبيباتي.